كل السيارات المدنية قاعد تعبر، حالات الطارئة، الجنايز، التريلات اللي محملة خضرة ومواد غذائية وأدوية، هاي قبالكم كلها قاعد تعبر. القطع يشمل بس البضائع اللي طالعة من الميناء وناقلات النفط. لا خلي يتعشى. يوم 21/1/2020 الثوار جاي ينزل بالمسافرين على العشاء. الناصرية العظيمة عاصمة للثورة، باقين على سلميتنا مستمرين. رسالة للذيول والكل يسوي سمعة المتظاهرين. انزل اتعشى. اهلا وسهلا.